نفسي مغول كافر، أقتل الأبرياء بدون رحمة. كان لدينا كبير ساحر، دخل صوغوت بين الزحمة، قتل أبا وأما وأخا، أصبح صوغوت كله دما. وأنا كنت مع الأبرياء قاسي، ولربي سبحانه عاصي. عشت مغوليا طوال حياتي، أقتل الأبرياء وأترك صلاتي. أسرت كثيرا من الأبرياء، شيطان أولاده أخبروني الكثير من الأشياء. يقول أحدهم: لست قصير القامة، ضربته وكان سيأخذ أنفاسي لولا رأى في رقبتي علامة. يقول في نفسه: كان هذا إحساسي. الأتراك كل يوم يكلمون، يقول أحدهم أنهم سمموني، يتراجع عن قتلي لي، يدافع عني ويهتم بي. نعمل إما يقول أخي ولم أسمع، يحزن وعيونه تدري. كنت سأقتله ولكن أسألني لماذا حبه لي تحويني. ربما سحر من داخل يسكنني، بجمر النار يحميني. بعد فترة كثيرة من الأيام ذكرت أشياء وكأنها أحلام. انتظروا دقيقة، لقد عرفت الحقيقة. المغول قتلوا أبي وأمي، أخذوني ولم يريقوا دمي. صرت لهم عبد مطيع، أصبحت ابن بلغاي الوضيع. أخي الحبيب، لقد أبكيتني، شرحت القصة وأحزنتني. دخلت في الإسلام ومرت لي كثير من الأيام. ذهبت إلى المغول جاسوسا، أدافع عن محبوني، أصبحوا لي كابوسا. كشفوا أمري وقيدوني. في تلك الفترة كنت عاقلا، ثم أخذوا عقلي المغول، سحروني وأصبحت غافلا. قتلت أخي ونسيت الأصول، أصبحت خائنا من جديد. ذنوبي ومعاصي تزيد. سامحني أخي وحماني، لم يقل أخي خانني. ليتني مت في زماني بذبحة من شرياني. مات أخي بسببي، سامحني أنت يا ربي. يا مجيب الدعاء أدعوك، اسكنه جنتك أدعوك. أصبحت محاربا وعبد لله، أفعل ما يقوله كتاب الله. أصبحت دكتورا بعد أن كنت كنغال، أقاتل مع المظلومين ضد الأشرار. أتمنى أنكم عرفتوني وعرفت قصتي وحبيتوني. كلمة خفيفة، وإنتاج الفيديو والصوت لصالح قناة الغازي أرطغرل.